بعد تداول فيديو يظهر فيه مجموعة أشرار يقومون بتعذيب شاب في بوسماعيل ولاية تيبازا، قوات الأمن داهمت منزل المدعو هشام الوهراني، ولحد الساعة هو في حالة فرار. خوتنا، بخصوص قضية هذاك السيد اللي داروا له فيديو في بوسماعيل، هشام الوهراني والجماعة، هذاك السيد كان يخدم معاهم الكاشيات وخبطهم. ها اللي كان يضرب فيه ال deuxième، سمعوا واش قال له. اه انا قال له تتخبطني، والاخر قال له انا تعاملت معاك sérieux. احمد، زوج قضايا داروا له فيديو هكا، واحد حقر له مدامته ولا اخته ولا ما على باليش، هذاك هشام، وال deuxième خبطوا في الكاشيات، كان يخبي له الكاشيات وخبطوا. كيفاش راكم حابيني نحامي ولا نتضامن مع انسان كان يساهم باش يحطم المسلمين والمسلمات بالمهلوسات؟ الله لا يزيد عليه، الله يزيد عليه، عفوا، الله يقوي شيطانهم كاع، ولعنة الله عليهم كاع الى يوم الدين. انا غيظني انسان محقور، ماشي كان يخلط من بعد دارو عليه. ربي سهل.